بان الفرص هادشي كانت قليله جدا، ما كناش منعدمه. فنظن ان المقابله كانت مسدوده بزاف اللي خلات فرص هادشي. سي محمد كاين الباب مفتوح للاخوان الصحفيين. سي محمد على المنبر خمسه تعرفوا على بعضهم. المنبر سمير بشري جريده المساء. سي محمد، هل انتم مرتاحون للعطاء العام ديال الفريق في هذه المباراه؟ سي محمد، واش كنتوا كتراهنوا على باش تمشوا تكونوا في المرتبه الاولى بعد تاجيل ديال المباراه؟ واش هذا العامل ما اثرش على النفسيه ديال اللاعبين انهم داروا بين ما نقدرش لان كل المقابلات كلهم ما كاينش نادي ما يبغيش ينتصر، ولا سيما في هذا الشوط الثاني ديال البطوله، لان سي الكونت روبور 10 9 8 7 0 شامبيون تجي ديال دوزيام ديفيزيون. دونك الا ضيعتي نقاط ما نقدرش ترجع فيهم لانك تضيعهم. دونك سي لو كونت روبور. والماتشات ما غادي ساهلين، اما غتلعب مع فرق كبار على البطوله، اما غتلعب مع فرق اللي باغا تنعتق من دونك سي تري ديفيسيل. ما كاينش والو مباراه وحده تكون سهله. ميتنون سي لو رول سورتو اللي يمكن يكون عادل هو الاربيتراج، باسكو دابا الغلطه حتى فريق حتى نادي يبغي، لان الغلطه كتحيد بجوج نقاط ولا ثلاثه ولا اما تعطيك شامبيون اما تصيفط في الدوزيام ديفيزيون. دونك خصنا نكونوا تري فيجيلون في الشهر الاخير، لان ما بقاوش مقارنه اخرين. سي محمد، هل قدر الرجاء الاغتراب هذا الموسم بعد القرار ديال الاغلاق ديال استمرار الاطلاق ديال المركب الرياضي؟ دابا كنكتبوا عليهم القرار ديال الاغتراب الرجاء القرار. شوف اون تيلمون بروبليم الى زدتها ونهضر نلعب ونهضر اسمو ما غنتقاضى قبل ما نسالي شامبيون. دونك هذا القرار فوق مني انا وفوق من الرجاء وفوق من الناس اللي في الملعب، لان حوايج وقعات في الملاعب وكاين ترميم ديال الملاعب، كاين طموح كبير ديال المغرب باش يمشي باش ينظم لي كوب دافريك لي كوب دي موند، يعني لي زيفينمون دو تري نيفو. دونك كنظن ان القرار حنا دو فاسون لا حنا لا الوداد راحنا ما لاعبينش في الملاعب ديالنا الحمد لله. اللي دو زيكيب سون دونك راه كاين انديه اللي ما لعباتش في الملاعب ديالها وكاين مشات القسم الوطني ثاني. دونك سي ديجا با مال اون بو كابلودير هاد لي جوار اللي غادي يلعبوا 30 مقابله خارج الملعب ديالهم. نعم سي محمد، حسن رفيق راديو مارس جدة الصباح. الملاحظه سي محمد اليوم كان شونجمون، الكل تساءل الخروج ديال يوسف انوار والدخول ديال مع ديال دوزيام ميطون. شكون السؤال؟ سول انت ديريك كاش اخرين. لا انا سولتك انا كل ماشي عندي ديريك ماشي كل تسائل. انت كتستعجل. انا تسائل. جو بو ريبوند كوم جو بو با ريبوند. هذوك دي شوا تاكتيك ديالنا. نوز افيون ان بروبليم دو ميليو تيران. Nous avons un problème militaire. On voulait rééquilibrer في البريمير ميتون au niveau du milieu de terrain pour donner الحفيظي بلاصتو، لان الحفيظي اللي بوكو بليز اوفونسيف كيمشي اكثر في الاوفونسيف وكيبقى نقص عددي في الميليو تيران اللي كيكون فيهم لي 3 ميليو تيران ديال اسفي دائما عامه في الماتش سو سون دو ستيل ديفيرون، كل واحد يلعب بالستيل ديالو. حنا كنحاولوا ما امكن نلعبوا كره في الارض اسفي بحكم القامات ديالهم والامتياز ديالهم في الضربات الراسيه، كيحاولوا ما امكن يلعبوا الكرات العاليه. ما كيف ما كان حال سون دو ستيل ديفيرون. غيزون بلوس انه كيجيو يضغطوا شويه عالي باش حنا ما نخرجوش بالكره كيف باغي نخرجوا. مي عامه لي زوكازيون دو ما كاينينش. سي حسن. محمد سيدي يونس في الرباط. الاخ سي محمد، بالنسبه لك نتيجه التعادل ايجابيه بالنسبه لفريق الرجاء؟ كل واحد يطمح يكون عنده 3 نقاط. انا كنطمح حيت ان بوان قريب للفيكتوار ولا قريب للديفيت؟ قريب للفيكتوار. ان بوان ديفيت 1-0 شي 3 بوان ماتش سي 3 نيل، يعني 3 خسرات 90 دقيقه والروطي ديالها والبريم ديالها وديبلاسمون. كل فريق كيطمح بلي موان اللي عنده اون فونكسيون دو ريزولتا اللي بغيتي. فروق اللي كيلعبوا اللي بغا يلعب التيتر
فون علي تشيرشي لي بوان فين ما كانوا ما نقولش انا خارج غندير ماتش ديالو غندير حساب ديال الميليو دي طابلو نربح كثير عليه ونخرج ندير ماتش فين برا ولا الحساب ديال لي شامبيون يتوفر مينيموم واحد 7 الماتشات خارج تيران وتربح واحد 12 ولا 11 ماتش تيران لا تي دون باركور دي شامبيون. بالنسبه للانديه اللي كيصوفي تبع معايا اللي كيصوفي في لالي كيلعب تيتر الا صوفيتي والله شحال يكون عندك بوان 32 33 صوفيتي tu joues le titre et tu es dans le parcours du titre. C'est ça. خصك تصوفي في لالي سي سكون في et puis c'est le premier objectif من بعد كيبقاو 15 ماتش قدامك pour aller chercher le titre ça va pas être facile parce que كاين 4 ولا 5 الانديه من الانديه القويه فكل واحد عنده الحظوظ ديالو مي الباركور دابا لو بوا اي تري تري بريسيو. اسمح لي نسولك سؤال اخر سي محمد. اذا سمحوا لكم ما كاين مشكل. نسولك من المره في الحكم اللي ادار المباراه ديال اولمبيك اسفي وفريق الرجاء. بغيت نرسموا دي بوتيت زيغور اللي ما كانوش مؤثرين ولا غادي يأثروا ولا شي حاجه ما بزاف دان بون اربيتراج بوتيت حنا بالنسبه لينا من جهتنا حنا نلوموا على لو دوزيام افيرتيسمون ديال الصبار. دوزيام افيرتيسمون باين مي ملي شافوا عنده انا افيرتيسمون ما بغاش القانون هو نوبه عليك نوبه ضدك الدار عدت انا غادي ما يخرج واحد غادي يدير رجل مش عارف صافي بارتي دي جو ما نبقاوش نغلقوا ولا سيما حنا بغيناهم يكونوا اون فورم الا بدينا لا كريتيك على لي زابيتر ولا سمو حنا غندوخو 9 ماتشات اللي باقيين غادي يولي داخل مرعوب وغادي يخمم في الغلطه اللي دار ديك النهار وسمو يصافوا فوز الشامبيون حنا ما بغيناش تفوز الشامبيون الله يعاونهم حنا كنجتهدوا باش نربحوا هما كيجتهدوا باش يكونوا مزيانين بعد خاطر كنكونوا حنا خايبين هما بعد خاطر يكونوا خايبين صافي بارتي دي جو الحكم داخل في سي محمد كيف جا التعاقد مع اللاعب مومي في اخر لحظه خصوصا انه كان قريب من اولمبيك اسري والوقيته اللي كانت الرجاء في كونسونطراسيون في اكادير تم التعاقد مع اللاعب مومي واش كيف لا اللاعب مومي التقييم ديالك الاداء اللاعب مومي pour le moment ماركنا 3 بيوت عطانا 2 بوست دو بيوت صافي 5 بيوت الى حسبتي كل ماتش راه بريسك 15 بوان مي كيف ما كان الحال يمكن من هنا لافان لا سيزون يبقى فلومبي كيف من هنا لافان لا سيزون يمكن ما بقاش يماركي دونك حتى واحد ما يمكن يحكم على واحد تتسالي لا سيزون بوتيتر واحد النهار كيكون راجع عنده الحق بلا ما يزون ريكريتي واش جابوا هذا ماركا كيقول لك شكون ما عندوش حق هو اللي خلاوه ودوز 5 ولا 6 ولا 8 ماتشات تسالي شامبيون تيقول لك الناس ديال يقول لك عندنا الحق فوالا راه من ذاك الوقت ما عرفتش ماركا صافي بارتي دي جو شوف لي تو لي ريكروتمون حتى واحد ما عارف عليهم كديرها كتوكل على الله كاين لعاب كيصادق مع واحد النادي وماشي مع واحد النادي اخر هكا ما تقولش ولا راه الموطرين اللي ما اسموش ولا هذا اللي دار حيت صافي بارتي دي جو كل واحد اللي يسهل عليه راه مكتوب ليه بلي غادي يكون تما بدا ينجح ولا ما ينجح هذا اركان في دينو انا تصويرات تحديد والزول ديال تدوان وغرسو وملي يموت يقول لي الجارديني عيان لا راه ما كاينش كيمان. سي محمد اخر سؤال سي محمد اخر سؤال واحد المزحه تيران ملعب مسيره الخضراء كان كتلعب فيه الرجاء كان محفر الان الراي ديالك في ملعب ارضيه الملعب حيت الناس يقولوا هنا لا لان واحد الوقيته سي محمد قلتي بانه لا غير مزحه لا سي محمد قلتي واحد المزحه بان تشد قنيه ما تشد الكره في تيران المسيره علاش لا غير على الناس في عندي اصدقاء فاسي عندي دي مسؤولين اصدقاء ديالي عندي لعابه كنعرفهم عندي علاقه بهم مدينه جميله مدينه علاش ما نقولش ما عندوش حق يكون عند التيران تعرف على الناس علاش انا هضرت واش مسؤولين جامي لافي هضرت على التيران لانه من حقهم كاين اللي يزيدوا وصابونا تيران صابونا لا جونيس تيران فين يمشي بغيتي يخرج للزنقه بغيتي يوقف في قهوه بغيتي يمشي يدير حوايج اخرين اللي ماشي هذا صافي التيران اللي يزعموا يجي يشوف فيه مقابلات جميله انا ملي قلت له صحني البالون كيدير هكا كيقرا تشد قنيه ما تشد بالون من الان اللي صوبوا ماشي انا دابا كيلوموني لا راه ضربت باش التيران نصوب ماشي كنعير الناس انا ماشي في طبعي نعير الناس انا هكا ما نعير ما ناديش الا بديت نعاون ما بديتش نعاون كنخلص. شكرا سي